ممكن افهم ليش الناس تبي ترجع حياتنا بمزاجها؟ يغيبون متى ما يبون ويردون متى ما يبون، ويبون يعاملوننا معاملة كأنه مكان اشتاقوا يزورونه، مكان يتمنون لو انه يستمر وياهم طول الوقت يعني. يقرر هو حضرته طبعا ان خلال الفترة الجاية انا ما احتاجك بحياتي او انا ما اقدر اكون موجود وياك بحياتي، فيوخر. بعدين فجأة بكل مكان يطلع لك عشان بس يقول لك كلمة، علشان بس يذكرك انه هو موجود. طبعا ها وهو مو مراعي ان انت قلبك ممكن يفز، وهو مو مراعي ان انت ممكن تشتاق، وهو مو مراعي انه يمكن انت قلبك صار مو ملكك، ملك غيرك. وهو مو مراعي اي شيء بالدنيا، هو اللي مراعي شيء واحد بس، انه هو بباله كلمة يبي يقولها، وانه هو متى ما قرر الظهور في حياتك يظهر. بسأل سؤال حق هالنوعية من الناس: انت ليش بكيفك تتذكرني يوم وتنساني ايام؟ انت ليش بكيفك تقرر بان لك كامل الحق في ان انت تتعبث بمشاعر الناس على كيفك؟